شو بدك فتون؟ فهميني، قوليلي شو بدك وأنا مستعد ساوي لك كل شي. انتي قوليلي وبس. بدي إياكي تعرفي شو بدك وتاخدي قرار وتمشي عليه. أنا بالعادة ما بعرف شو اللي بدي إياه مراد. بس بعرف كتير منيح شو اللي ما بدي إياه. أنا عن جد ما بدي استمر بهالزواج، بس ما فيني أقول لك أكتر من هيك بنوب، لأنه أنا كمان ما بعرف شو بدي. وصلني هذا من المحامي. شو في بقلبه؟ المعاملة اللي لازم جاني يوقع عليها كرمال الطلاق بالاتفاق. اسمعني مراد، أنا أخذت قراري ولازم أخلص من جان بسرعة، بس بهالفترة أنا ضايعة كتير وبدك تعذرني. يلا بخاطرك مراد.